تعال هي انت. شنو هذا؟ هندوس. ليش يبيع هنا؟ هذه بلد مسلم صح؟ ليش هذا هنا؟ يلا. هذه بلد مسلم صح؟ مو مال كافر صح؟ اوكي انت مسلم؟ هذه مال كفر صح ولا لا؟ هذه ديرة حمد بن عيسى. حمد بن عيسى يرضى بهذا؟ يلا جيب منها بيت شوف منو اللي يعبد الاصنام هني. لا هو الكبير كسري. النبي ابراهيم كسر الكبير فيهم بعد. يلا ابي شرطه. مال هندوس تقول بعد.